واش يوجع اكثر كي تكون واحد الانسانه، يعني كي نقول لكم تعرف ربي وتهضر لك غير على الدين وتهضر لك غير على باليش، تهضر لك على الاخلاق وتهضر لك ولازم هكا ولازم هكا ولازم هكا. هذاك هو اللي يوجعني plus. كي تكون وحده فرفاطه وتكون وحده ماشي elle a pas de relation. كاينين ناس ils ont، ما نقولش ils ont pas de relation avec la religion، mais يكونوا un peu يعني متفتحين فوق اللازم، نفهم، je m'en fous. mais كي تكون وحده ياخ مدينة وكامل وانا هذا الناس هذو هدرت عليها déjà une fois، deux fois هدرت عليها. كي كانت قبل ما تجي عندي كنت هدرت عليها وقلت انسانه هايلة وانسانه ما شاء الله وانسانه يعني مليحة ونعرفها ça fait quelque temps، elle a galéré باش قرات ولادها، باش دارت هكا دارت هكا دارت هكذا. وتلحقي تهضري على بنت بلادك، يا حي نندب نندب، ولا الناس يندبوا هكا نندبهم هكا. والله العظيم تاسفت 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 ودرت هذا الفيديو exprès parce que سيت نعيط لك ما رجعتيليش باش نبهدلك، قلت نبهدلك.